Ça va pas. صحاباتي كاع تزوجوا غير انا اللي مازالني. وقتاش يهديك ربي وتجي تخطبني؟ ياك قلت لك حنا ما نشرطوا والو à part لهنا. واش دخلني فيك؟ ما نستناكش تلقى خدمه، يا لو كان ناكل معاك الخبز والماء، المهم نعيش معاك. السمانه الجايه؟ قول والله صح. المهم انا يا اختي ما نطولش عليك، راني جايتك قاصده الحلال باش نطلب يد بنتكم لوليدنا، واذا عندكم شروط ماذا بيكم تقولوهم منا. لا لا يا اختي، حنا ما نشرطوا والو ورانا قابلين، المهم بنتي تكون مهنيه. يا اختي كي هي حباته وهو حبها هذاك هو الصح، بنتنا ما راهيش تلعب باش نشرطوا، المهم ياك وليد حلال هذاك هو الصح. و la parure غير يلم روحو شويه يجيبها لها. وليدك هو la parure تاعنا يا اختي. فرحتيني يا اختي، الحمد لله يا ربي اللي طيحني في نساب عزاز كيما نتوما. تخطبت ولا عندي راجل، دوكا نقدر نحكمو من اليد اللي توجعو ونقولو يدير لي كاع واش نحب. اسماء تخطبت، اسيا عقدت، رجالهم كاع جابوا لهم parure والذهب وانا تاعي ما جاب لي والو. وشنو هاد البلوه اللي بديتها بروحي؟ يا ربي العزيز كيفاش ندير دوكا؟ الو واش ça va؟ لا انا ça va pas، متحوش عليا. علاش انا ما على بالكش علاش؟ وراهي المهيبة وراهي l'appartement وراهي الخدمة، الله الله le salaire، الله الله. صاحبتي اسماء كي تخطبت عرفت شنو لها راجلها؟ جاب لها كي خواتم وسلسلة. شوف من الاخر انت سوق كراشي، نهار تنوي دير التاويل عيط لي يعني هنا. وشنو؟ او لا لا اسمح لي، حب وحده ما يكفيش. انا قلتها لك هادي، وقتاش قلتها لك؟ لا لا اسمح لي ما قلتلكش هضره كيما هادي. ما تحكيليش مشاكلك، ربي يسهل. déjà نقول لك حاجه، c'est bon بيناتنا، ما تجيش تعيط لي يرحم باباك. يعيي خلينا نزيرو هكذا كاش ما يروح ينافيكي على روحو ويجيب لي parure كيما ان شاء الله. الله اصلا على بالي بلي يهبل عليا، يدور يدور ويدير لي وش نحب. شحال حتروح؟ 3 شهور 4 شهور، يجي نهار وين تولي. صح وشنو هاد الخطرة كي تولي لازم تجيب لي كاع وش نحب، sinon ما فيهاش. mais bon j'essaie يدير لي وش نحب، parce que tout simplement ما يقدرش يعيش بلا بيا، وانا ما نقدرش نعيش بلا la parure. شبيه هذا 9 شهور ما عيطش؟ استغفر الله، واش تحوس عندي هادي؟ الو الو واش ça va؟ Ça va الحمد لله. واش كاش تقراي حاجه جديده؟ parce que انت نعرفك تعيطي غير كي تكون عندك خبر. كاش وحده تخطبت ال pilote، كاش وحده تزوجت بطبيب. ها عندي خبر ليك بومبا. يوسف اللي كان خاطبك يا حنونه واللي قلتي لي يهبل عليا وما يقدرش يعيش بلا بيا، تزوج عنده 15 يوم. شنو؟ يوسف تزوج؟ يوسف تاعي؟ وقتاش؟ كيفاش؟ معامن؟ وين جاوه دراهم؟ ما على باليش معامن، بصح قالك وحده تحبو. نقولك حاجه خديجه، راني حنكوبي دوكا ونعيطلو، يا ربي ونلقاك تتمسخري. شوفي انسان عشرة اللي بيناتنا، خلي تستاهل كاع واش يصرا فيها. ايه ولا يتكبر يطول باش يريبوندي. الو oui شكون انتيا؟ انا ماشي يوسف، انا مرتو، وردي بالك نحكمك تزيدي تعيطيلو يا matérialiste كي ما تحشميش. روحي ان شاء الله ربي يطيحك في وليد حرام يلعب بيك ويرميك. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte.